المباحث ذكرت في المبحث الأول الأسماء الجامدة، وفي المبحث الثاني الأسماء المشتقة، وفي المبحث الثالث الأفعال المجردة، والمبحث الرابع الأفعال المزيدة. طيب يا أخي افتح صفحة رابعة 4 page number 4 سرعة. ما هو في النهاية المبحث الرابع تحقيق رابع الصفحة رابعة لسه ماشي رابعة في المقدمة منهج البحث هيكل البحث المقدمة التمهيد تحت الفصل الأول خطة جو ہے کھولو یہ تیسری اور ہے کھولو نا میرے خطہ کھولو سنیپ سے کدھر ہے الفصل الرابع پڑھو الفصل الأول القضايا الصوتية. طيب المبحث الرابع فصل کے نیچے والتسجيل کیسے لکھا ہوا غلطی ٹھیک ہے اصل طيب في التمهيد تقدم معي تقدم صفحة ثامنة 8. طيب هذا وزاد هو علي بن أحمد بن محمد بن علي ها پڑھو هو علي بن أحمد بن محمد بن علي بن مروية الإمام رام سے انسانوں هو علي بن أحمد بن محمد بن علي بن مروية ثامنة ايش different کون سے پیج ثامنة يعني ترجمة الإمام یار حیات الوادی نہ لکھو حیات الامام الوادی يا اخي هو امام كبير من المتقدمين صحيح پہلی دفعہ لکھتے ہیں نا ثم بعد ذلك نترك لكثرة التكرار اما في الصفحات الامام الواحد وليس واحد مثلنا ومثلنا هو امام الواحد طيب اقرأ هو علي بن أحمد بن محمد علي بن مروية يا شيخ اتق الله اقرأ مرة أخرى هو علي بن أحمد بن محمد علي بن متوي سیبوی راہوی یہ وہ چیز ہے فارسی نام ہے understand اور بھی اس کو پڑھتے ہیں وہ كتب صحيح بس كله يقرأ. next 9 صفحة 9 يا شيخ ثالثا نشأته وصلت نشأته اقرأ أصل الواحد من ساوة كما قال كذلك يعقوب وغيره وقال يعقوب الحموي يعقوب الحموي ياقوت الحموي وياقوت بالالف ليس بالعين هذه لا شيخ ياقوت بالالف ليس بالعين understand واربع مرات في هذه الفقره باراجراف کو فقرہ کہتے ہیں ٹھیک سارا یاقوت غلط لکھا ٹھیک ہے